انا قاعد دلوقتي فاتح اليوتيوب وشفت الفيديو ده علشان انا ملان، انا زهقان، انا مش عارف اذاكر، عشان كده بتفرج عليك علشان تقول لي اي حاجه تخليني اذاكر. اذاكر ازاي؟ اعمل ايه؟ انا هديك دلوقتي جدول تمشي عليه، بس مش جدول ثابت، لا ده جدول ليومك انت مش ليوم انا. هتمشي عليه وان شاء الله باذن الله لو قدرت تواظب على الجدول ده وتعمله صح ان شاء الله باذن الله ربنا هيوفقك وهتدخل كليه قمه، ولو ما عملتوش هتعرف انك مقصر. طيب ابدا ازاي يا مستر؟ النهارده كمثال بتتفرج عليا يوم الاثنين، النهارده الاثنين، انا شفت الفيديو ده يوم الاثنين. انا النهارده عندي درس فيزياء الساعه 8 الصبح، تمام، رحت درس الفيزياء، خلصت درس الفيزياء، رجعت البيت الساعه 11 الظهر. طيب رجعت الساعه 11، اعمل ايه اول ما رجعت؟ هبدا اذاكر بقى. اذاكر ازاي؟ اول حاجه اعملها اذاكر درس الفيزياء، افتح على الشرح واذاكر اللي المدرس قال عليه. ذاكرته وراجعته مره واثنين وثلاثه، ما عديش حاجه مش فاهمها، وبعد كده ادخل على التدريبات. عشان اذاكر صح لازم الشرح الاول وبعد كده التدريبات. خلاص انا هبدا احل تدريبات، في حاجه واقفه قدامي ارجع اشوفها في الدرس في الشرح، مفيش اي مشكله خالص، واحل التدريبات واركز عليها وراجعها مره واثنين وثلاثه. انا خلصت الدرس خلاص، مفيش حاجه واقفه قدامي الحمد لله. في سؤال في اثنين واقفين قدامي خلاص، دول انا مش عارف احلهم، دورت عليهم كتير ومش عارفهم، المدرس هيقولهم لي، واقفل كتابي وخلصت على كده. خدت ساعه 2 3 4. احنا ما بنذاكرش بالساعه، احنا بنذاكر الدرس اللي علينا، تمام. انا النهارده اول يوم اذاكر فيه بجد ونفسيتي مش كويسه، او خلاص ما بقتش قادر اذاكر تاني، خلاص كفايه النهارده. طيب نيجي تاني يوم، تاني يوم الثلاث. انا يوم الثلاث ده عندي درسين، عندي درس مثلا الساعه 8 وعندي درس الساعه 12. هروح الدرس بتاع الساعه 8 وبعد كده اروح الدرس بتاع الساعه 12. خلصت الدرسين ورجعت انا مقتول. اول حاجه اعملها اول ما ارجع ان انا اصلي واخد شاور واكل. الثلاثه دول لازم، الثلاث دول اعملهم الاول. خلصت عملتهم اجي بعد كده افتح الكتاب. انا حضرت النهارده درس فيزياء ودرس كيمياء، اقول لنفسي كده انا مش هقوم النهارده من على الكتاب غير لما اذاكر درس الفيزياء ودرس الكيمياء. ما ينفعش انام، ما ينفعش انام، ما ينفعش اليوم بتاعي يبدا الجديد وانا ما ذاكرتش. ممكن بكره يحصل اي ظروف انا مش عارف ايه اللي هيحصل. خلاص ذاكرت درس الفيزياء، ذاكرت درس الكيمياء، اقول لنفسي انا مش هقوم من على الكتاب غير لما اخلص. خلاص ما امسكش الفون، يا ريت استبعد الفون ده خالص. طب معناه كده انا مثلا مش هقعد على الواتساب، مش هقعد على الانستا، مش هقعد على اليوتيوب؟ لا افتحهم براحتك، بس الفكره بعد واجب الاساسي. يعني ما تقولش مثلا انا هذاكر النهارده ساعتين وهمسك الفون ساعتين وخلاص كده، او همسك الفون مثلا نص ساعه وهذاكر فيزياء نص ساعه وكيمياء نص ساعه. عمرها ما بتمشي كده، الطريقه دي غلط جدا. انت اول ما تيجي من الدرس تذاكر اللي انت خدته في الدرس وتحل عليه الواجب، تمام؟ ده له الاولويه، ده رقم واحد. بعد كده امسك الفون بقى، وانا افترض ان انا خلصت النهارده بدري مثلا، خلاص امسك الفون. وانا افترض ان انا ذاكرت النهارده وحسيت بملل وتعب ومش قادر امسك الفون خالص، خلاص مش مهم، انا عملت اللي عليا، اصل ده واجبي، ده اللي عليا. انما الفون ده حاجه زياده، دي اسمها زيادات، تمام؟ لما اجي اذاكر احاول ان انا اقفل الفون خالص. انا مش شخصيه مهمه مثلا الدوله هتقف عشاني، او هو مثلا في حاجه ضروريه جدا تستدعي ان انا افتح الفون، لا طبعا. انت اقفل الفون خالص وانت جاي تذاكر، وبعيده وبعيد عنك، حطه في الشاحن، ارميه بعيد لحد ما تخلص مذاكره. خلصت المذاكره وحسيت الحمد لله ان انا خلصت واجب النهارده، خلاص انا هبدا بقى امسك الفون. امسك الفون واقعد عليه زي ما انت عاوز، تمام؟ جيت تاني يوم، اليوم اللي بعده يوم الاربع، وليكن عندي زحمه دروس، عندي 3 دروس. طيب اعمل فيهم ايه؟ احضر الدروس بتاعتي بالترتيب، اخلص الدروس ورجعت مثلا البيت المغرب او العشاء ومقتول. مقتول، اول حاجه اعملها اخد شاور. خلاص انا مقتول، اخد شاور. لما اخد شاور هفوق، احس كده ان انا فوق، وبعد كده اصلي واكل. خلاص طيب اعمل ايه بقى؟ اجيب المكتب بتاعي واجيب الكتب واقعد اذاكر. طب اذاكر ازاي وانا تعبان كده؟ لا، لما تيجي تحس نفسك تعبان فكر في المذاكره دي هتعمل لي ايه؟ فكر في النتيجه، فكر يوم النتيجه زمايلي هيبقوا عاملين ازاي، فكر ان ده لو دخل طب وانا ما دخلتش، فكر ان صديقي اللي بيروح معايا الدروس ده لو دخل كليه قمه وانا ما دخلتش، فكر في اهلك، فكر في ابوك، فكر في امك. طب الناس دي هتعمل ايه لما يجي يوم النتيجه واكون جايب درجه مش كويسه؟ هيعملوا ايه؟ طب هيبقى ايه الموقف لو جه يوم النتيجه وانا جايب درجه كويسه جدا؟ ايه الموقف؟ يا جماعه ربنا قال ان الله لا يضيع اجر من احسن عملا، قالها في قرانه كده، احنا كلنا مؤمنين بربنا ومؤمنين بالقران. ربنا قال لك ان الله لا يضيع اجر من احسن عملا، يعني انت مالكش دعوه بالنتيجه، انت احسن عملك بس، تمام؟ ذاكر كتير، ذاكر، ما تخليش عليك حاجه، خلاص انت مالكش دعوه بالنتيجه، النتيجه دي مش بتاعتك. هو اللي بيطلع الاول على الجمهوريه ده ازاي؟ عمرك سالت نفسك الاول على الجمهوريه ده بيطلع ازاي؟ يعني ايه بيعمل ايه مختلف عننا؟ الاول على الجمهوريه ده اكتر واحد بيتعب، مش اكتر واحد ذكي على فكره، اصل الذكاء ده اللي بيوزعه ربنا. انا بذاكر مثلا 24 ساعه وبذاكر وبضغط على نفسي وبجد واجتهد وباخد دروس، وفي الاخر ما طلعتش الاول ليه؟ عشان انا غبي؟
الثانويه العامه ما فيهاش حد ذكي وما فيهاش حد غبي، في واحد تعب وواحد ما تعبش. احنا عندنا السنه مثلا 10 شهور. طيب ازاي اللي بيطلع الاول ده بيطلع الاول ازاي؟ ما تسمعش كلام يقول لك انا ذاكرت من شهر 4 وطلعت الاول. مفيش حد بيذاكر من شهر 4 او من شهر 5 ويطلع الاول، ده حتى ربنا اسمه العدل، يعني ربنا ده العادل. طيب ازاي واحد بيذاكر من شهر 4 وواحد مطحون من شهر 8 وبتاع شهر 4 اللي يطلع الاول؟ ليه؟ انا مطحون مذاكره وبذاكر صح وماشي على الجدول وبصلي وبدعي ربنا، ازاي؟ تمام؟ يا جماعه اللي بيجيب مجموع اعلى هو اللي بيذاكر اكتر، مش الذكي ولا حاجه، اللي بيذاكر اكتر واللي بيعمل اكتر هو اللي بيلاقي اكتر. تمام؟ من جد وجد. الموضوع بسيط وسهل. ركز، انت عندك 300 يوم. الدرجات بتتحسب ازاي؟ يعني انا مثلا النظام الامتحانات السنه دي جديد عليا، جديد وانا مش عارف، انا متلخبط. طيب ازاي اللي بيطلع الاول ده بيطلع الاول ازاي والتاني ازاي؟ بطلع من اول 50,000 على الجمهوريه ازاي؟ ان الوضع ده بيجي ازاي؟ انا اقول لك الوضع ده بيجي ازاي. احنا قلنا عندنا السنه 10 شهور يعني 300 يوم. كمثال، اكتر واحد ذاكر هو ده اكتر واحد ربنا بيوفقه. ال 300 يوم، انا مجموع مذاكرتي في ال 300 يوم مثلا 200 يوم. ذاكرت جد 200 يوم، 250 يوم، يبقى انت الاول. ذاكرت 290 يوم، يبقى انت الاول. اكتر واحد بيذاكر عدد ايام هو الاول. يا جماعه السنه بتبقى قدامي كده عباره عن 100%، ال10 شهور دول بيبقى عليهم 100%. ربنا قاعد ومطلع عليك وشايفك وانت بتذاكر. انا ذاكرت النهارده، لا خلاص انت النهارده نص في المية، ذاكرت بكره ربع في المية. طب النهارده الدنيا مطرت وعندي درس مهم جدا وما ينفعش اغيب عنه وفي ناس كتير هتغيب، اعمل ايه؟ لما بتروح الدرس ده ربنا ما بيحاسبكش حساب اللي قاعد في البيت. ان محدش سأل نفسه وليه صلاة الفجر يعني احب الصلاة الى ربنا او اقرب الصلاة الى ربنا صلاة الفجر؟ يعني الناس اللي بتصلي الفجر ربنا ما بيميزهمش زي الناس اللي بيصلوا الظهر ويصلوا العصر، لا صلاة الفجر بتبقى مميزة شوية. طب ليه؟ اشمعنى صلاة الفجر؟ عشان كل الناس بتبقى نايمة، انت بتعمل حاجة والناس كلها نايمة. برضه لما تكون تعبان، انا النهارده تعبان جدا ومش قادر اذاكر، لا لازم اذاكر، انا بعمل حاجه والناس كلها نايمه. طول السنه كلنا بنتعب، كلنا بيجي لنا برد. انا جالي برد النهارده، اضغط على نفسي واذاكر عشان ربنا يوفقني. ربنا هيوفقني لما اكون عندي برد واذاكر واجي على نفسي، ربنا هيبص لي بنظره الرحمه. بس انا تعبان جدا وجسمي مرهق وعندي برد وبموت وقاعد بذاكر، مستحيل ربنا يضيع تعبي ده. تمام؟ الجدول بسيط، انا هعيد لك الجدول تاني عشان تعرف تمشي عليه. قلنا او اهم حاجه ان انا اروح الدرس، اخلص الدرس اجي اذاكر، سواء ورايا درس او 2 او 3، خلصت الدرس اجي اصلي واذاكر، اصلي واذاكر. تمام؟ ده اللي انا اعمله. خلاص ما اخليش ال 24 ساعه بتوعي ينتهوا من غير ما اذاكر. يعني ايه؟ يعني مثال انا بصحى الساعه 4 العصر كمثال، اعمل ايه؟ بنام الساعه كام؟ بنام كمثال الساعه 6 الصبح. هو الطريقه دي غلط بس انا مش هقول لك عدلها، يعني انا مش هقول لك ما تعدلش نومك، عشان تعديل نومك ده مش هيجي بين يوم وليله. انا من بقالي 3 سنين ما بذاكرش واول ما اجي اذاكر اعدل نومي، لا ذاكر على نفس الطريقه بتاعتك. ال 24 ساعه بتوعك او الوقت اللي انت صاحي بتاعك او اليوم بتاعك بيبدا من 4 ويخلص مثلا الساعه 6. الوقت ده ما يعديش غير لما تكون حضرت دروسك وذاكرت دروسك، خلاص خلصت انام بقى واصحى ابدا يوم جديد. مش شرط النوم يبدا من الفجر، مش شرط النوم يبدا من الساعه 7. وقت ما اليوم بتاعك يبدا اهم حاجه ما ينتهيش غير لما تكون خلصت اللي عليك. هخلص الواجب اللي عليا، هخلص المذاكرات اللي عليا، اروح الدرس اجي اذاكر، اروح الدرس اجي اذاكر، وابقى عامل يوم في الاسبوع اراجع فيه المواد كلها. طيب انا من باقي 3 ايام بذاكر، 4 ايام بذاكر ومتراكم عليا حاجات، ارجع اجيب الحاجات اللي متراكمه عليا دي. مثلا اول درس اقول النهارده انا هذاكر اللي خدته عند المستر مع اول درس، بكره اذاكر اللي خدته مع تاني درس. تمام؟ وابدا اراجع كده. طيب لازم اعمل لنفسي يوم في الاسبوع، اي يوم مش شرط الجمعه، واجيب السبع مواد اللي عندي اذاكرهم ازاي بقى؟ امسك كل درس اعيد عليه تاني الاسبوع، ملخص الاسبوع كده. انا خدت النهارده درس مثلا فيزياء او خدت النهارده درس عربي اسم الفاعل، خلاص يبقى النهارده يوم الجمعه انا ذاكرت الدرس، اجي على اسم الفاعل بقى اقراه تاني، اذاكره تاني بالراحه. ممكن اطلع منه انا سؤال، ايوه سهل انك انت تطلع سؤال. طب ليه احنا بنقول على الفاعل مرفوع او ليه بنقول النقطه دي كده؟ ايه السبب؟ حاول تفكر. اول مره مش توصل للنتيجه وتاني مره مش توصل للنتيجه، بس بعد كده هتوصل للنتيجه، بعد كده هتحس انك مميز. يا ريت يا جماعه بعد ما تخلص فرجه على الفيديو ده تقفل الفون خالص وتقوم تاخد شاور وتصلي وتبدا تذاكر. الموضوع مش صعب وعاوزك تدعي. ربنا بيقول ايه؟ فاني قريب اجيب دعوه الداعي اذا دعاني. شفت سهله ازاي؟ يعني ربنا بيقول لك ذاكر وادعيني، اجيب دعوه الداعي اذا دعاني. ما حددش نوع الداعي ده، ما قالش الداعي ده صالح، ما قالش الداعي ده طالح، ما قالش الداعي ده مسلم، ما قالش الداعي ده مسيحي، هو قال اجيب دعوه الداعي اذا دعاني.
خلاص الموضوع بسيط، الموضوع سهل. ادعي ربنا، الدعاء يغير الاقدار. يعني انت مثلا مكتوب لك انك هتدخل حقوق، واجتهدت على نفسك جامد ودعيت، ربنا هيوفقك ان شاء الله باذن الله وهيديك على قد تعبك. اعرفوا انك الثانويه العامه دي كل واحد بياخد على قد تعبه، محدش بيتظلم فيها. اللي تعب بيلاقي، واللي ما تعبش بيلاقي، واللي تعب وما لقاش ده يبقى افضل كتير جدا من اللي تعب ولقى. طب ليه يا مستر؟ اللي تعب وما لقاش ده يعني ربنا خد منك تعب هنا عشان هيحطه لك في مكان تاني افضل بكتير جدا. فان شاء الله باذن الله ربنا يوفقكم، ربنا ما بيضيعش تعب حد. شد حيلك وابدا على الجدول اللي انا قلته، انك ما تنامش وعليك ماده متراكمه، انك عندك يوم الجمعه او اي يوم في الاسبوع مش شرط الجمعه بترجع فيه السبع مواد، خلصت ابدا افتح واتساب بقى واقعد على النت براحتي وابدا الاسبوع بتاعي جديد. اسبوع في اسبوع في اسبوع، دي كلها درجات بتتحسب لك. خلاص النهارده ربع في المية، بكره نص في المية، النهارده انت تعبان جدا وبتذاكر في وقت الدنيا مطره، النهارده يوم العيد كمثال وبتذاكر مثلا، او تاني يوم العيد والناس كلها بتلعب وانت بتذاكر، ده ما بيبقاش حسابه زي حساب اليوم العادي. لا ده حسابه بيكون مميز، ده حاجه مميزه. انت بتذاكر، انت قريب من ربنا والناس كلها بعيده، انت قريب من الكتاب والناس كلها بعيده. المساواه ما بتكونش واحده، كل ما تذاكر كتير كل ما ربنا هيوفقك. خلاص حاول الم اللي ضاع مني، حاولوا يا جماعه تلموا اللي ضاع منكم، وان شاء الله باذن الله هنكون معاكم دايما، واي حد يحتاجني في اي حاجه انا تحت امركم. معكم مستر محمد الشاذلي، مدرس لغه عربيه على قناه الزيتونه، وان شاء الله باذن الله لو حد يحتاج اي حاجه انا تحت امركم في يوم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.